قبل اجراء العملية ابو الجود، سولف لي هاي اللحظات اللي عشتوها وياه قبل اجراء العملية، شلون كان؟ شو يسولفون؟ شو يسولف وياكم؟ تفكيره شنو كان؟ اي، اخر مرة جاني لل center، كان هو حسين راعب. اي، قاعدين فوق بال coffee مال ال center. اي، فحسين وقتها يمكن راح يصلي هيك شيء، فمنتظر الرجال كان يقول لي: ابو جود، راح اموت. اي، وقتها يعني انا صيحت عليه وتغالطنا وهذا، قلت له: شنو تبطل هاي سوالفك؟ شنو راح تموت؟ تنشر راح اموت، هذا راح اموت، راح اموت. انت ما تفكر بجهالك؟ ما تفكر بزوجتك؟ امك؟ قلت له: انت رايح لك شهيد اخوك وابوك متوفي، امك منو لها؟ قال: ابو جود، ما اقدر اكل. قلت له: ايه، نحل الموضوع، لا تسولف بالموت. اي، فبوقتها يعني الولد يعني كان يدري بنفسه انه راح يموت، فكان يسولف لنا بالموت هواي. يحكي بس بالموت، حتى فكنا من نتعارك وياه يعني. ديروا بالكم على جهالي، على بناتي. من اكثر واحد وصاه على اولاده؟ ليث. ليث الراشد؟ إيه، على الراشد. الراشد. كانوا حتى انه قايل لاهله ايش تحتاج ليث، يعني انه ليث احنا نعتبره البطل خلف الكواليس الما بين، يعني لا، يعني مو نشر ولا شيء، لا. شفته كلش منهار، كلش منهار. فانه هو ليث شال هاي المسؤولية. اي، ليث صار ابو لهاي القضيه، واحنا انه احنا ولده قام يوجه بينا. احنا ليث قلت لك معتبرين اخ كبير، واحنا نمشي كنا يعني انه سوي هيك، بهاي السالفة كلها من البداية لحد ما امان هذا الحكي كله صعب يعني. حيل. اي، لا لا. صعب، صعب. حيل، هو حيل. وجهنا بوقتها، وجهنا: حسين انت تباع، بوجود انت انشر، عقيل انت كذا، فلان جيب انت العلاجات هذه حتى نظرتكم الان لاطفاله شلون تتعاملون وياهم؟ انه كنا نجيبان ومنتظر ايتام زيونه، المول زيونه. فيصير براعة المول انه نجيب ايتام، نلعبهم ونعشيهم ويروحون. هسه انا صعب ان اشوف اطفاله ايتام. اللي موجود هو كان ينشر فيديوهات هو ينشر فيديوهات للايتام، ياخذهم يرعاهم، وهذا منتظر هو يداوم بالحشد، فالشهداء عندهم يعني مقدسين، واحنا هو العراق كله يعني شهدائنا كلهم مقدسين، فصعب انه تلقى لك يتيم وهذا. فمنتظر كان يعني يرأف بذولي، ياخذهم، يوكلهم، يشربهم، يشتري لهم. انا متاكد هو مطمئن ومنتظر ما الآن. عنده يعني ابد. رجل حالته بسيطة. انا متاكد هو مطمئن الان على محبة العالم اللي دعت له، يعني اكو ناس تموت حال حال اللي هو يموتون الموتة يوم. ما انا اقول صارت حلوة، انه خلت الناس تترحم له، انه الناس يعني بوقتها يعني ماكو واحد ما ترحم له، ماكو واحد ما صلى له صلاة الوحشة، ماكو. هواي يطبوا لي ناس متابعين انه دا يقولوا لي انه تحلمت بمنتظر انه هو مرتاح ويضحك، شفته قاعد فوق قبره ويضحك، بس يقول دير بالكم على جهالي. زين.